يلا قيد: 06. 06. 16. 16. مرتي ما كتعطاش. عزيز عليك الضحك العفريت شخ. عبدو، كندوي معاك. فاش عاوتاني نورا؟ فاش؟ واش؟ كندوي بشويه، مابقاش تغوت. وهادي ما كتصبحي عليا. نفس الموال غنعاودو ندويو فيها، شنو باغي؟ انا جيب لي شي chocolat chaud. علاش chocolat chaud؟ موافق تشربي العصير. ايوا بغينا نبدلو شويه، ما كيعجبنيش الشكلاط، كيجيني قريب اشكاليطه. ما كنتيش دخلتي. عبدو، شوف الوقت. هادشي غادي يكون عندك باش بقى حق السطح منور اليوم، وكنقول مال نهار زوين، والله العظيم هاكا. ياك شتي بعدا. يجيب غير اللي فهمنا وما يعطينا والو، يعطينا غير نمرة التليفون. يلا قيد: 06. 06. 16. 16. مرتي ما كتعطاش. عزيز عليك الضحك العفريت. كاين pièce، غنزيد لك شي. السلام عليكم. اهلا اهلا اهلا، وعليكم السلام. كتشربي؟ غبوريت هادي. اختي، غير مع الوقت كي عارفه وتماره والجواز. كتحشموني والله العظيم. لا شوف معايا، انا قلت لك ما كاين حشمه، ساليه الحشمه. شوف انا سمعي واحد القضيه، انت راكي بنت الناس، الله يعمرها. شوف شوف شوف، ما تقول حتى شي حاجه، انا عندي لك واحد l'offre زوين. ما هو؟ ونتمنى يعجبك. هي؟ تعرفني وحدانية وغادا جاية من المغرب لفرنسا وغادا جاية والطريق، وعارف ما عندي لا خوت لا والو، projet ديالي. انا محتاجه شي واحد بحالك، راجل اللي وقف معايا ووقفني في المشاريع ديالي واللي يكون معايا. فكر على خاطرك، انا نخلي لك الرقم التليفون ديالي، الا بغيتي مرحبا. ولا تقول لي حقه والواد راني متزوج، راه الشرع عطى اربعه. دابا حنا في قانون جديد، راه ما بقاتش الموافقه، غير يسر. شوف. واللي تقالت عليك خفافت عليا. شوف ماما، انت كما قلت لك احسن cliente عندي كما كنقول، ولاني انت عارفاني انا كنبغي مرتي، ومرتي يعني فوق راسي، وانت عندك المشاريع ولاباس عليك، وانا عارف عندك طوموبيل وعارف ما يخصني حتى خير معك، ولكن راك عارف الحب ديال مرتي ما عرفتش، ما نكذبش عليك ما. ايوا قال لك الفرصة كتجي اخويا مرة واحدة في العمر، نتمنى ما تندمش على هاد الفرصة اللي عطيتك. لا ما غندمش. نتمناو. انت تايق في هاد مرتك مزيان؟ تاخفى الحمد لله، راك عارف هذا راه دوزنا سنين ماشي. ايوا هاد الزمان ما بقاش فيه ثقه. درس معاه 3 سنين ديال الزواج، في الاخر لقيته مع صاحبتي. ما بقاتش الثقة في هاد الزمان هادي. صراحة ما تساليش، صراحة ما تساليش اللي دير معاك هادشي، ولكن انا ما نقدرش ندير هادشي الصراحه. ماشي مشكل، الا بدلتي رايك في شي نهار الرقم ديالك عندي، غنقدر نعيط لك مرة مرة باش نفكرك في هاد القضيه. بالصحة والراحه. الله يعطيك الصحة شكلاتك. فكر مزيان عبدو، ما يعرفكش الفلوس، راك كتبغي مرتك وعندك عائلة، حياة بسيطة، فكر مزيان. ما تبقاش تستر، قال لك ثق في مراتي، ما عرفتش بلا الثقة ما بقاتش. ولكن كيف ما جبت هاد الحليب بالشكلاط نجيبك وديها شكلاطه، طوال الزمان ولا قصار. غنشوف ثق في مراتي. انا بسم ناكل الدوشه، ديما تسيب كيجي مع الطماط، شنو ندير معاه؟ شنو الحلول؟ مساء النور نور. ساعدوش هاد الوقت خدمة عاوتاني. سد الباب بعداك، راه ديما انت تشوفوني مع الجيران. ها وسطينا. نور، واش غنبقى معاك ديما نفس الموال؟ انا راه خدام وعارفه الخدمة اللي عندي، وشنو غنبقى ديما انت؟ خويا تخدم ما تعطينيش الاهتمام، ما فهمتش. وراه كنعطيك الاهتمام وانت اللي مزوجه بحال مزوجين. ولا ونور انا راه واش هاد خدام. الوقت كتدخل فيه؟ خدمه. خدمة كيدخلوا معاها. نور، انت غتبقى تبرزي لي مخي عليه. اجي ندوي معاك، كندوي معاك، اجي. على دارك كي داير بزاف هادشي. دخلتي للبيت اسيدي، حسب عليك البيت. نور، شنو هادشي؟ شنو باغي مني؟ الاهتمام احسن بيا انايا كما راه حاطني في الدار، ماشي تمشي الخدمة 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 الخدمه. عطيني حقوق من العيالات. راه كيف تيديروا معاهم حيت الرجالات؟ نهار الاول فاش تزوجت بك قلت لك انا خدام في المقهى، يعني انا ما كنساليش بكري. انا شي ما كيهمنيش، شوف معايا شي حل، دير شي حل. الحل هو نخرج من الخدمه. ما تخرجش من الخدمه، كان اهتمام. وراه ما يمكنش، راه مول القهوة كيزيدني السوايع، راه ما يمكنش. داكشي كيبقى ديالك، شوف انت شي حل. الحل هو انني كنبغيك نورا وضحيت على قبل. الحب ما كافيش، خصو الاهتمام. نورا، انت عارفه درت المستحيل باش نتزوج بك، عارفه هادشي. ايوا شنو بغيتي منك؟ شنو ندير بواحد هاد المستحيل وجايشني في الدار، نعيشك حنا ما كنشوفوش من الليل ليل. ما عرفتش ما ندير. لا هادشي خصك تشوف ليه شي حل، مبقاش عاجبني. شنو هو دارك انت الحل اللي غادي ندير؟ الحل. وانا ما باغيش نخسرك يا نور. ايوا خصني الاهتمام، خصنا راجل غنلقاه في الدار، خصنا غير بزاف د الحوايج، بزاف د الحوايج ما كنلقاهمش. باش نقلب عليهم في بلاصة اخرى مثلا. ما عرفتش ما ندير، تحديت والديا على قبلك غير باش نتزوج بك. ونعيشو عيشه زوينة وترضي بمقسم الله. بقيتي فيا، انا ما قلتش ما راضيش بهاد العيشة وما عجبانيش انا كندوي معاك، اهتم بيا، عطيني حقوقي كزوجة في الدار، جي ندوي معاك دوي معايا، ما تجيش تقولي خدمة دارني راسي تبغى دير البيت ادارني ظهري، خصني نعس، ال patron زادني، هادي، عطيني القهوة. نورا انا عارف هادشي كامل، عارفه هادشي كامل اللي قلتي، انا عارفه وعارف راسي ما عطيتش الاهتمام كما قلت لك، وعارف بزاف ديال الحوايج. راه ملي كنريح في القهوة راه كنبقى نفكر فيك، كنقول ديك المراة مسكينه ما عطيهاش الحقوق ديالها وما عطيهاش، ولكن راه بقات طرف ديال الخبز. اللي عارف. عارف هادشي المغرب دابا شنو ولا فيه، وعارف الحياة كي ولات صعيبة. ما عرفتش ما ندير، انا ما عرفتش. واش لا لا ما كيكونش، ملي ما كيكونش راه نعيط لك. حتى مزوجه بحال ما مزوجاش، وي نعيط ما خلق. صافي يلا bisous الحياة ديالي. عبدو بغيت ندوي معاك. فاش عاوتاني نورا؟ فاش؟ واش كندوي بشوية مابقاش تغوت. وراه ديما كتصبحي عليا. نفس الموال غنعاودو ندويو فيها، شنو باغي؟ فاش غندويو مثلا؟ وحشاك. وما حيتي القهوة ما حيتي لك انتيا. راه كاع الناس خدامين، راه تا غير شد قهوة ماشي ديالك، اللي ديالو شنو نقولوا عليه؟ دوي معايا، عطيني اهتمام، دير معايا شي حل، نشوف شي حل في هاد ال relation، مابقاوش بحال هكايا. نورا راه انا راه النهار كامل كندوزو stress، ال clients يغوتوا عليا وانت تجي تغوتي عليا في الدار، راه بزاف هادشي بزاف. واش عجبك هادشي؟ دار شي حل. شنو الحل اللي غادي ندير؟ شنو هو؟ واش نصيفط لدار باك؟ مثلا. حتى انا مريض وغتمرضيني في مخي هنايا. اجي راه كندوي معاك. دوي معايا بزاف هادشي يعني. كندوي معاك ما كاين ما بزاف. معايا. اجي راه كندوي معاك، دور دوي معايا، شوف فيا، عرفتي شي تحل. شنو بغيتي؟ دوي معايا، لبست الخدمة، انت ديما خدمتك هي الاولى. لا نورا انت الاولى، ولكن راه الخدمة خصها راه هي اللي كتجي. الخدمة خدمني مدير. انا حسب المدير، انا خدام شريف على مدير اللي ما كانش بالك انا. قهوة. سير باي. ودير معايا شي حل وسالينا الهضرة، صاد دابا خدمت الله يعاون. حل ممكن نهار تزوجت. نوريك. اوه السي عزيز، ça va بخير؟ هاني. الله يحفظك. كلشي مزيان؟ الله ينورك. شوف انا نوصيك وصية، انا جاركم هنا، اللي احتاجي شيها اللي حب الخاطر جي عندي، امر وانا ننفذ. الله يحفظك. الله في راسك شكراً. تحتاجي شي حاجة؟ الله الله في راسك. راك الله يسهل عزيز. عليك. الله يحفظك، الله ينورك. ça va؟ جلسي جلسي، والله جيتي توحشتك. حتى انا. يلا طلع اش بعدك الصداع ديال الا راجلك. ما لقيتي خرج دخلتي انت. اش كتعاودي مزيان؟ وصافي انا ما يدير مع داك المكان. الصراحة توحشتك بزاف، عرفتي النهار ما كرهتش يمشي غير خنجي عندك. بصح بصح ندير واحد ال gloss، شنو بالك زوينة؟ عارفك زوين، انا بلا gloss كتشكلني. ما وليتش بنت الناس. ما كرهتش نمشي دابا. بصح نوريك. سير سير، والله الا توحشتك وحق ما عرفتيش عالم فهمي فيه. شوية وهذا هو راجل اللي في حياتي.